اعترافه حاقد علي من ورا فلوس. سيدي، أنا كنت أشتغل عند موظفة سايق، يعني أوديها دوامها وأرجعها. يا سنة هذا الحكي؟ تقريبا سيدي 20، نهاية 20. زين. أي سيدي، وبالإضافة إلى هذا أنه كانت نوبات عندها طلعات هاي، بحكم عندها جهال وش اسمه ما تقدر تطلع وحدها، فكنت أنا أخذها يعني كراوي بالإضافة لهذا الشيء. وسيدي يعني المرأة كريمة هي، يعني بالكروة بالهاي يعني تعطي يعني حق الشخص وفوق حقه همين. وأنا يعني لأن كنت أشتغل مندوب توصيل فما قدرت، يعني ذاك الوقت كان شوية شغلي زين بالتوصيل، يعني ما قدرت توافق بين العملين. أوافق بين العملين، نعم. أي. سيدي. سيدي فما قدرت اوافق بين الخط وبين شغلي ذاك، فعفتها. من عفتها؟ نعم. منو اللي استلمها بالخط بمكانك؟ سيدي مصطفى والمجنى عليه. زين. اي سيدي.